الدجاجة الإندونيسية السوداء دجاجة منا مثل غيرها من الدواجن، الاهتمام فيها بيوصل لأقصى الدرجات وبيتقدم لها كل أجواء الرفاهية والتغذية المميزة. ليش؟ لأنه هالدجاجة بيوصل سعرها بالولايات المتحدة لل 2500 دولار أمريكي، واللي بفرقها عن الدجاجة العادية إنه طعمتها طيبة كتير وبتعطي جسم الإنسان طاقة كبيرة ما بيلاقيها بمكان تاني. هالدجاجة لونها أسود من برا ومن جوا، يعني مش بس لون ريشها هو المميز، وبتنتمي إلى سلالة إندونيسية نادرة هي اللي بتخلي سعرها يكون فعلا خيالي، ويطلق عليها اسم الدجاج الحريري لأنه ريشها ناعم كتير. وبالرغم من ارتفاع سعرها إلا أنه الإقبال عم بيكون كتير قوي على شرائهم. وبالصين يعد هالنوع من الدجاج طعام جد مناسب للنساء الثريات، وذلك بعد ما يولدوا، لأنه بجدد طاقتهم وبيعطيهم نشاط وحيوية من بعد ما يكونوا فقدوا كتير من المكونات الغذائية والقوة بجسمهم بسبب الحمل.